واعلموا أن أعقل الناس من ترك الدنيا قبل أن تتركه، واستعد للقاء ربه قبل أن يقابله، وأصلح قبره قبل أن يسكنه. ومن ترك ما لا يعنيه فتح الله قلبه وشرح له صدره. ومن كثر اعتباره قل عثاره. والحياة لا تستقيم بكثرة اللوم، ولا تهنأ بكثرة المؤاخذات. ومن أكثر الخصام تجرأ عليه اللئام. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.